عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كي مع الصحيحة؟ مزيان. نتمنى تكونوا ديما بخير على خير. جيتكم في فيديو جديد. هذه صاحبتي عندها واحد الفيرما حيدات الشهديه، صيفطات ليها جوج صنادق، الله يكثر خيرها. هانتوما تبارك الله شهديه طايبه عليكم. المهم الشيء الاخر كانت صيفطات لي جوج صنادق، ومهم اختارت هذوك اللي طايبين وزوينين بحال هاد الحبة هادي. المهم راني صدقتهم في سبيل الله، وبقات لي هاد القصعه الكبيرة. انا غنشارك معكم واحد المسكوته كتجيب 7 ديال المعالق، كتجي زوينة، ونتمنى يعجبكم هادشي اللي كنحط. والله يكثر خيرها والله يرحم الوالدين، ما كتنسانيش فيما كانت عندها شي حاجة في الفيرما كتعيط لي. دابا ندير معاها شي فيديو ان شاء الله، دابا نمشي عندها. المهم انا راجلها هو اللي جا عندي، الله يكثر خيره والله يرحم الوالدين. والناس اللي دخلوا عندي جداد شكرا بزاف، ونتمنى نتعاونوا بيناتنا، ونتمنى لكل شيء التوفيق ان شاء الله. على بركة الله. عندي واحد جوج شهديات راني قطعتهم هكا مازال معكهم ولا طحنوهم. المهم غندير 7 ديال المعالق ديال سنيده و7 د المعالق ديال الزيت، وعندي هاد الخوخات مازال غنقطعهم شرائح باش نحطهم من تحت. عندي بيضة وحده وخماره وعلى حسب التزيين. المهم انا غنزين باللوز، واللي بغى يدير كاوكاو ولا يدير لا، المهم اللي قسم الله. المهم هاد الكيكه اقتصادية وسهلة. والله يا حبابي الا كنجيب لكم داكشي اقتصادي، يعني اللي ما عندوش الخوخ يدير التفاح. المهم انا كنجيب لكم الاقتصاد هادشي. المهم انا غندير 7 ديال المعالق سنيده، 1 2 3 4 5 6 7. صراحة المسكوته كتجي غزاله واقتصادية، يعني ما فيهاش المقادير بزاف، غير 7 ديال المعالق ديال الزيت، 1 2 3 4 5 6 7 8. وما هذه هي اللي كندير هاد المسكوته كتجي زوينة، وبيضه وحده. المهم الفيديوهات ديالي كاملة راني كندير معاكم طريقه ساهلين. المهم راه المقادير اللي كندير كنعبر بالكاس ديال العنبه، ولا انا بديت كنعبر حتى انا بالمعلقه. ونتمنى الفيديوهات كاملين اللي كندير يعجبوكم. ان الشهديه طايبه، قلت بلا ما نشعل عاد هذا، وسمحوا لنا على الصداع راني جاية في الشارع. المهم هانتوما حبايبي بلا ما طحنوها ولا سمع دغيا. دغيا تمعكات لنا طايبه. ومع الكاس ديال الفرص ونخلط ونشوف، لان غير بيضة وحده. المهم كيجيني انا فيها كاس، ولكن هذا الفرص هذا ما نعرف واش كيشرب ولا ما تيشربش. انا والله ما نقطع الفيديو، مازال خصني نزيد. المهم انا غندير خمارة، غير خمارة وحده. كتجي هاد المسكوته الصراحة زوينة واقتصادية. انا كنجيب لكم المقادير ساهلين، يعني راه كاينين في اي دار. انا غنزيد هاد الكاس كامل باش تجيني هي هذيك. المهم 7 ديال المعالق وكاس ديال العنبه. هاد جات هي هذيك. نقسمها هكا. انا غنستفهم كاملين. المهم سمحوا لنا على الصداع، انا جاية في الطريق والوليدات دابا تيلعبوا، غتسمعوا جميع الاصوات. المهم انا غنحط الخليط ديالي بالتساوي هكا حتى يجي فوق داك الخوخ. انا غندخلها للفران وطيب. وهذا لوز effilé غنخليه غير للتزيين من الفوق. هي المسكوته فاش وجدات راني زينتها باللوز effilé، صراحة كتجي غزاله، ونتمنى تجربوها بالطريقة اللي كندير. انا غنقطع معكم واحد الطريف، كتجي هشيشه كلها. شفتي شحال هشيشه؟ صراحة غزاله، فيها واحد النسمه ديال الشهديه. ونتمنى تجربوها، تكون الشهديه ولا يكون الخوخ ولا تكون اي حاجة، جربوها بهذه الطريقة هذه. الى فيديو واحد اخر ان شاء الله.